شو ما تعطي الأرض موارد هي بترجع تعطيك، فدايما اعطي اللي إذا رجع يرضيك. تخيل كل هالكوكب معبى بلاستيك بالغلط، آسف مش رح تكون هناك تحضر الحدث. الجو ضباب عالي، الشارع مسكر عادي، زي ما برمي زبالتي زي ما بتخلى عن مبادئي قيم. ما تنساش هاي الكلمة، في أعراض جانبية وفي مشاكل بهاي الجملة. وجودك بهاي الأرض محسوب عمره ما كان صدفة، فعامل هاي الأرض بحب لأنه مرجعك للتربة. إذا هاي صعبة فهي لغيرك أصعب، لأنه 1+1 بصفي كل الكوكب راح تتغلب. لأنه كيس الزبالة هو السبب على الأغلب، فما تستخفش بالأشياء لأنه كل شي له انعكاس، يمكن بالنفس بالجسد، فهذا مش ابتلاء. سامع أرضي وبلادي بتنادي، الأخضر لبسني بألوانك لوني لا تبخل فيه. سامع أرضي وبلادي بتنادي، الأخضر لبسني بألوانك لوني لا تبخل فيه. تخيل في ضريبة على الأشياء اللي بترميها، هل بالحالة هاي بس تحتفظ فيها؟ ما هو عامل الوطن من الشمس محروق، بيوطي لتحت مشان بوكيت على الأرض متروك. مبروك ربحت شهادة عدم انتماء لا للأرض ولا للوطن وحتى كونك كإنسان، لأن المبادئ بتبلش من لما بلشوا على ذاتي. بوسخش بالبيت فمعناته ليش بوسخ بحارتي؟ بدناش نضلنا نحكي كلمة عادي، لأنه في ناس تتغلب من وراي. هاي الأشياء اللي بنرميها بنقدر نعيد تدويرها، لأنه الأرض سامحها بتنادي بتنادي. بدناش نضلنا نحكي كلمة عادي، لأنه في ناس تتغلب من وراي. هاي الأشياء اللي بنرميها بنقدر نعيد تدويرها، لأنه الأرض سامحها بتنادي بتنادي. سامع أرضي وبلادي بتنادي، الأخضر لبسني بألوانك لوني لا تبخل فيه. سامع أرضي وبلادي بتنادي، الأخضر لبسني بألوانك لوني.